السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغيت اليوم ندير لكم واحد الكيكه اللي بغات تفرح وليدها. انا بغيت نديرها لولد اختي بمناسبة عيد الميلاد ديالو على شكل كره القدم بواحد المقادير بسيطة، يعني ماشي بالجينواز وكل شيء. غادي نبداو على ما بركة الله في المقادير. كنحتاجو كاس تاع اتاي تاع سنيده، كنحتاجو كاس تاع الزيت، واحد دانون باي goût بغيتو، واحد جوج بيضات، واحد القرصه ملح، جوج خمارات حمر، la vanille والشوكولا والدقيق حسب الخليط. بسم الله. قرصة تاع كتحيد البساله. غادي نبدا نضرب بال batteur، نبقى كنستنى شوية. الزيت نزيد دانون، نزيد الفاني، نديرها غير الطراب تاع اليد، غير انا راني مزروبه نديرها غير الطراب تاع اليد. دابا غادي نزيد الدقيق، نشد الدقيق نخوي فيه جوج خميرات، غادي نحتاج نبقى نحرك باش ما يطرش، نحرك هكا عاد نولي نشعلها. غادي نكمل معاكم الكيكه بلا ما نطول الفيديو حيت غادي عاد نزوق نوريكم الطريقة. ما نديرش الطراب، ما نحركش حتى يدخل شوية الطحين حيت كيبقى ينقز. نخليوها شوية جارية وغادي نقسموها باش غادي ندير الكحل. غادي نحاول نقسمو هادشي بالتساوي، ما حدها جارية باش غادي ندير لها شوية الكاكاو. دابا غادي نخوي الكاكاو هنا. معلقه كبيرة نتاع الكاكاو ولا هذه تاع ايديال كاكاو المر باش يعطيني اللون foncé. نخلطو شوية باش ما ينكش. درنا واحد الصينية درنا فيها ورق الزبدة. دابا غادي نحاول نوزع الخليط، بغيتها تجيني رقيقه. غادي ندير نفس الطريقة لهذا الخليط هذا نتاع الشوكولا، ونتلاقاو فاش يطيبوا. بعد ما طابوا العجينات ديالي بجوج، ها هما الكيكه البيضاء والكحله. دابا غادي نفوتو للتزيين. غادي نشد الشيكولا هكا نهرسها شوية، تجيني هكا شوية فتاتات، غير شوية التزيين لداخل باش نرميها مع la crème اللي غادي نعمر به. ندير الشوكولا والكركاع باش نعمر. اي هادشي يكفي. نزيد نقطع، نزيد شوية الكركاع نعمرها داخل. صافي. المهم هادشي اللي غادي نحشيو به الكريمة راني صاوبتو. الكريمة هي عندي مضربه، كنت صايب déjà بها واحد la tarte نتاع السرير، ها هي بقات لي مضربه. ودابا غادي نفوتو نعدلو الكره. غادي نشدو هاد العجينة البيضاء، نجيبو شي مرشم سداسي الاضلاع بحال هذا، انا شريته نتاع الفقاس royal كيدير 12 درهم. المهم انا غادي نقطع به حيت الكره فيها داكشي سداسي الاضلاع. بسم الله، ها هي شفتوا العلو نتاع ديك الكيكه اللي درت. غادي نجيب واحد الطبسيه باش نحط فيها البويض، واحد الطبسيه نحط فيها الكحل. هاد les chutes هادو les châteaulets غادي نفرق بهم الطبقات من الداخل تاع الكريم. دابا غادي نجيب هاد الكحله حتى هي نديرها نفس الطريقة. من بعد ما قطعت الكحله والبيضة غادي دابا نجيب ال moule. جيبوا شي غرفيه عندكم بحال هكا، ولا شي moule بحال هكا، ولا شي طاس. كاينين زلايف بحال هادي اللي دايرة فيها la crème هما في هاد العبار، ولا بغيتو ديروها كبيرة تقدروا ديروها في هاد ال pot. ودابا غادي نجيب ال film alimentaire ونقطع ونغلفها باش منين نبغي نقلب الكيكه ما تلصقليش ما تعذبنيش، غير بشوية. هذا فتا كيتعقد كيلصق. واخا تكمش لكم معليش، ما غاديش ندير فيه شي كريمة اللي غادي يجي ضايع. انا قلت واخا يجيكم مكرفس معليش. ودابا غادي نجيب داك الشكل هذا ديال الكحل غادي ندور عليه. المهم شوفوا الجهة الزينة والجهة الشينه وبقاو كتقادوا. اللي تكون الجهة اللي ماشي مزيانه ديروها على الداخل، والجهة اللي زينة ديروها على برا. هكا نحاول ندير البيض على برا، ندير البيض على برا. بلا كيكة اسفنجيه بلا والو، غير الكيكه العادية. ها هي كي جاتكم. حاولوا ديروا كل ضلع مع الضلع المقابل له باش كتجيكم قاده. واخا ديروا معليش. ها هي دابا غادي نجي هنا وندير وحده كحلة هكا، ندير لها en face وحده كحلة وحده هنايا عاود. هكا لا en face en face هنايا. ندير هنايا بيضة، هي كتبان لكم ها طالعه كره بعدا هكا. وهي دابا بعد ما لبستها لهذا ال moule. المهم من الفوق تقدروا ديروا غير les chutes هكا باش تقاد لكم من الفوق. ودابا غادي ندير لها la crème. ندهنها مزيان، نحاول نثبتها هكا. غادي نكب داك الخليط نتاع الكركاع والشوكولا نديرو. دابا غادي نجيب داك، ندير طبقه كحلة، دوك les châteaux، les chutes، les châteaux هما château d'or بعدا، غادي نعمر بهم في الوسط، نحاول نقاد هكا لداخل، واخا ديروا غير قطع هكا معليش، راه يكون لداخل هادشي. نزيد واحد الطبقة نتاع la crème، ونسرحها غير بشوية. غادي نجيب داك الخليط نتاع الشوكولا والكركاع ونديرو. ندير عاوتاني les chutes، les châteaux، هاي اللي شاط لكم نديروه. هادي غادي تكون لتحت ما تبانش. هنا اللي شاط راني كنعمر به الفراغات. بعد ما بلعنا الكره غادي نجيبو ديك ال film alimentaire ونردوه عليها وندخلها للثلاجه واحد 2 سوايع ولا تبرد راسها، باش غادي نديروها في طبق التقديم. حاولوا ندكوها هكا باش ها هي. نتحكم فاش غادي نديرها في الوسط. هاهي الكره، هاهي الكره كي جات. درت في la crème الملون الاخضر، وكنسحقوا هاد l'andouille هادي اللي فيها التقابي باش غادي نديرو بحال ال gazon، ندربوا هاد الجناب تاع الكيكه. وهي la tarte بعد ما ساليتها، هي كي كتجي. درت لها شوية تاع ال gazon، la crème زعما بحال ال gazon، كتبت معتز. ها هي كتجي ساهله، يقدر اي واحد يفرح بها شي ولد ولا شي شخص عنده عزيز. انا فرحت بها ولد اختي عنده عيد الميلاد، كل عام هو بالف خير ان شاء الله. هي كتجي ساهله وفي المتناول، نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وشكرا على المشاهدة والتتبع، وكل عام هو بالف الف خير ان شاء الله.